الدروة 24. المقابله كيف شفتوا يعني كانت مقابله اللي هي صعيبه، وكانت صعيبه على الفريقين بجوج. حنا كنا عارفين بان فريق ديال هلال الناظور ماشي فريق سهل سورتو في الظروف هذه، وحنا يعني كانوا هما خصهم 3 النقاط باش يامنوا البقاء ديالهم، وحنايا كان خصنا 3 النقاط باش نحيوا الامل في البقاء ان شاء الله. يعني جوج المقابلات اللي هما ماشي ساهلين بالنسبه للجميع، ولكن كما تنقولوا الكره كتلعب حتى لاخر رمق. حنا غادي نلعبوا الى اخر فرصه ان شاء الله، وان شاء الله انا كنوعد الناس ان شاء الله باننا غادي يمكن نحققوا البقاء في هذا القسم هذا رغم الظروف الصعبه اللي داز منها الفريق. شكرا. عادل. المهم هذا 3 بوا محتاجينها بزاف، ماشي زعما الفرقه راك عارف الفرقه. المهم حنا كتلعب كره وما تيساعدناش الحظ، لان حنا في اجاكس طنجه ولا في التكوين ولا في بالقصيري. 3 ديال المقابلات كنا على الاقل بعدا نجيبوا ساعدنا في هذه المقابله هذه مع هلال الناظور، لان ماتش مصيري لا ليهم ولا لينا، لان حتى هما 34 راه ما مصوفيينش، حتى هما تيلعبوا على نصوب. ونتمنى والله المقابله الجايه ان شاء الله مع وفاء الفاسي ومع طاس نديروا نتيجه مزيانه، والكامل على الله. حنا نديروا اللي علينا والكامل على مولانا، نتمنوا التوفيق ان شاء الله. بزاف لي زوموسيون، كان الضغط من هنايا والهي من عندهم ومن عندنا. الحمد لله خدينا نماركيو ونديو الانتصار. مازالنا 2 ماتشات وان شاء الله ما احسن لقدام. شويه ستريسي، ولكن كانوا بزاف لي زيسباس. شويه ما كانش عندي ديك لا ديرنيير ديسيزيون، غلطت في شي وحدين وما كانش عندي الظرف في شي وحدين. شويه كنت عيان في الاخره، ولكن جاب الله الخير وربحنا.